يا مرحبا بكم قناة الاتزان. فيديو هذا اليوم راح نتعلم شلون نسوي فانوسين طريقتين مختلفات في شهر رمضان الكريم ان شاء الله. هتكون طريقة بسيطة وسهلة ان شاء الله، بإعادة تدوير شغلات قديمة موجودة عندنا بالبيت. طريقة بسيطة وسهلة، فيلا نسويها. شوف شو نحتاج. الطريقة الأولى، هنا عندي هذا الفانوس مثل ما تشوفون جاماته مكسورة قديم عندي، فحبيت أعيد تدويره واستغل شهر رمضان. بالبداية نشيل الجامات أو الزجاج من المكان القديم بالشكل هذا، ننتبه بس من نجرح ايدينا أو نكسر الجامات كذلك لأنه حنستفاد منها بعدين. بعد ذلك نجيب هذا الفلين، ممكن إذا ما عندنا هذا الفلين ممكن نجيب أي كرتون يكون سميك شوية. بعد ذلك نبلش نقيس كل زجاج اللي حنحط مكانها الفلين أو الكرتون، ونقصها بهذا الشكل. إذا كنتم جديد بالقناة لا تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس حتى تصلكم إشعارات أول كل شيء. إذا أكون أي زيادات موجودة بعد ذلك أنا هنا طبعت هذه النقشات. انتم حرين تسوون اي شيء تحبونه، ممكن اذا ما طبعتوا شيء ممكن بالالوان او اقلام ماجيك نرسم الشيء اللي نريده بهالشكل هذا. نبلش نثبتها، فضلا تكون نقشات مختلفة وبألوان مختلفة حتى تدي جمالية أكثر للفانوس. نبلش نثبته بهذا الشكل. أنا بالبداية كنت مقرر أرجع الجام، فما حطيت وحدة بوحدة، تركت مسافة. بعدين قررت إنه الجام ما يحتاج يبقى سادة، فرجعت لزقت على التزقات كذلك. تشوفون الطريقة شلون حسويها. أفكار بسيطة وسهلة نستغلها، خصوصا لو هسه قاعدين بالبيت نغير ديكور البيت بيه. بالنسبة للجام ننظفه أول شي، بعد ذلك نلزق عليه اللزق كذلك نفس الطريقة. بهالشكل هذا نقص إذا كان اكو زيادات. ونرجع نثبت المكان. هواي اكو اغراض عندنا بالبيت احيانا تكون ممكن نرميها، بس مجرد لمسة بسيطة عليها ممكن نعيد تدويرها ونسويها شغلة جديدة، ممكن حتى بعدين نتبرع بيها أو نزين بها البيت كديكور جديد. بالنسبة للقطعة الأخيرة نثبتها بهذا الشكل بواسطة المقص. نرجع تثبيتات مكانها. هنا أنا عندي كريستال قديم موجود، نثبته بواسطة الخيط، بعدين نفوته من فتحة الفانوس الكبيرة بهالشكل هذا.
مثل ما تشوفون. بعدين ناخذ الخيط بالشكل هذا. أنا عندي هنا كان عندي الشكل هذا من الكريستال، كنت بسوي على الشكل هذا قديم، حبيت انه اعيد تدويره كذلك واستعمله بشكل الفانوس هذا. بالنسبة للفكرة الثانية، هنا أنا عندي كذلك فانوس قديم مكسور، فراح ارجع ادور واسوي فانوس لديكور شهر رمضان الكريم ان شاء الله. بالبداية عندي هنا الكريستال هذا، ممكن اي كريستال قديم عندنا، ممكن اكسسوار قديم موجود ما نستعمله، ممكن قلادة قديمة. بهالشكل هذا ثبته، بعد ذلك نفوته من الطرف العلوي للفانوس بهالشكل هذا. نتأكد نختار ألوان مناسبة حتى تنتج جمالية أكثر. نرجع نثبت الخرز بهذا الشكل. انتم هنا حرين تستخدمون أكثر من لون أو حتى لون واحد ممكن. نضيف آخر خرزة كريستال بهذا الشكل. انتم هنا حرين شو نثبت الكريستال آخر شي. أهم شي ما يفلت إذا ركبناه بعدين. إذا عجبتكم الفكرة اكتبوا لي بالتعليقات شنو الأشياء اللي حابين نسويها إن شاء الله الأيام الجاية، وحتى أفكار لشهر رمضان. إذا كانت طبخات أو أكلات حتى نشاركها سوية. يا رب ينعاد على الجميع خير وسلامة وزيل الغمة إن شاء الله على العالم جميعا إن شاء الله يا رب العالمين. هنا أنا جبت خيط ثاني ثبتت بالخرزة كذلك تشوفون، حتى أجي أثبت بيها الخيط اللي أعلق بيه الفانوس بهالشكل هذا. نرجع من الطرف الثاني نثبت الطرف الثاني بالخيط. ممكن الطريقة تاخذ وقت منه شوي، بس ماكو مشكلة نصبر شوي. بعد ذلك نثبت الخرزة الثانية حتى ما يفلت الخيط عندنا. ونأخذه بهذا الشكل. تقريبا الفانوس الثاني يكون عندنا جاهز بالشكل هذا. ثبتنا بالشكل
بشكل هذا فكرة الفانوسين عندنا صاروا جاهزين. يا رب يكون الفيديو عجبكم، لا تنسون تشتركوا ولايك للفيديو وشاركوا الفيديو يا أصدقائكم، وشكرا لكم.